السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم في قناتي المتواضعة معلومة موجزة. جد فرح بتواجدي معكم، وهذا أول فيديو أقوم به، والذي سيناقش إنشاء بالفرنسية خاصا بالسنة الأولى بكالوريا. سبب تسمية قناتي معلومة موجزة راجع لكون القناة تهدف لتقديم محتوى موجز ومفيد لمجموعة من المعارف والمهارات المتعلقة بميادين مختلفة. أرجو منكم أن تضغطوا زر الإعجاب لايك، وإذا كانت هذه أول زيارة لكم لقناتي المرجو الضغط على زر اشتراك سبسكرايب، ولا تنسوا الضغط على زر الجرس نوتيفيكاسيون ليصلكم كل جديد بإذن الله. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا، أغلبية مواضيع الإنشاء التي تطرح في السنة الأولى بكالوريا عبارة عن مواضيع لإنشاءات حجاجية des textes argumentatifs. لذلك يكون عليك اختيار موقف معين مع أو ضد أو التزام الحياد من الموضوع. الموضوع هو عبارة عن جزئين: الإشكالية مختومة بسؤال أو بعدة أسئلة. الغرض من الإشكالية هو فهم محتوى النقاش المطروح، والغرض من السؤال أو الأسئلة هو اختيار موقف ما أو التزام الحياد. وموضوعنا في هذا الفيديو هو كالتالي: Certaines personnes pensent que la guérison traditionnelle est plus efficace que la médecine moderne. Partagez-vous ce point de vue؟ وترجمته للعربية كالتالي: بعض الأشخاص يعتقدون أن العلاج التقليدي أكثر فعالية من العلاج الحديث. أتتفق مع وجهة نظرهم؟ ثانيا، الإنشاء الكتابي الذي ينجزه التلميذ والذي يتكون من مقدمة، عرض، وخاتمة. كل جزء من هذه الأجزاء يبتدئ بحرف كبير مع احترام الفاصل لا لينيا. إذا اخترت موقفا معينا عليك تدعيمه بحجج دامغة، ويكون عددها 3 في العرض، وعليك أن تصرح بموقفك من الموضوع في الخاتمة. أما إذا التزمت الحياد فعليك أن تأتي بحجج للفريقين معا، حجتين لكل واحد في العرض، وفي الخاتمة تترك المجال للقارئ ليختار بين الفريقين. بالرجوع إلى موضوعنا، نختار الموقف الداعم للطب الحديث العصري بدل الطب التقليدي، فتكون المقدمة على الشكل التالي: هنا تبدأ بحرف كبير، ويكون فاصل لا لينيا عبارة عن مربعين. Personne ne peut nier que tout le monde cherche des solutions pour guérir de ces maladies, soit par le biais de la guérison traditionnelle ou de la médecine moderne. Les uns pensent qu'il faut recourir à un médecin généraliste ou spécialiste, alors que d'autres préfèrent visiter le fqih ou l'herboriste. Qui des deux parties a raison؟ المقدمة.
الترجمة بالعربية للمقدمة. لا أحد ينكر أن العالم بأسره يبحث عن حلول لعلاج أمراضه، سواء عن طريق العلاج التقليدي أو الطب الحديث. البعض يعتقد أنه يجب التردد على طبيب عام أو مختص، والبعض الآخر يرغب في زيارة معالج تقليدي، الفقيه أو عشاب. من الصائب في الاثنين؟ العرض على الشكل التالي بالفرنسية: À mon avis, le recours à la médecine traditionnelle représente une pratique néfaste pour la santé publique, et ma prise de position est fondée sur plusieurs considérations, parmi lesquelles je me contente de citer. En premier lieu, pour la majorité des cas traités par des guérisseurs, le risque d'intoxication et d'effets secondaires est élevé à cause d'un mauvais diagnostic ou de l'absence d'un minimum d'hygiène et de contrôle. Par exemple, les spécialistes affirment que la plupart des plantes vendues ne sont pas soumises à des contrôles de qualité. En plus, mélanger des plantes médicinales aggrave la maladie du patient. Par conséquent, la médecine traditionnelle présente un danger réel pour la santé de l'individu. En second lieu, l'incisiothérapie est une méthode thérapeutique qui remonte à des milliers d'années. Malgré sa popularité, cette pratique ancestrale peut avoir des conséquences fatales sur la santé du malade. Par exemple, les mesures d'hygiène et de stérilisation des instruments utilisés pour évacuer le sang sont catastrophiques. Pour cette raison, elle peut transmettre des maladies chroniques comme le sida, l'hépatite C, etc. En dernier lieu, la médecine traditionnelle se trouve tout à fait impuissante vis-à-vis certains cas, comme par exemple des maladies qui exigent des interventions chirurgicales urgentes. Par suite, elle est incapable de garantir le traitement adéquat pour le malade. De ce fait, le pire de cette pratique est tout à fait la mort. وترجمة العرض للعربية كالآتي: العرض: من وجهة نظري التردد على الطب التقليدي يعتبر فعلا ضارا بالصحة العامة، وهذا الموقف مبني على عدة اعتبارات أذكر من بينها: أولا، خطر التسمم والأعراض الجانبية مرتفع لدى أغلبية الحالات المعالجة من طرف معالجين تقليديين، وهذا راجع للتشخيص الخاطئ أو انعدام لأدنى شروط النظافة والتحكم. مثلا، يؤكد المختصون على أن غالبية النباتات التي تباع لا تخضع لاختبارات الجودة، وزيادة على ذلك خلط مجموعة من النباتات الطبية يفاقم من حدة المرض، ولذلك يمثل الطب التقليدي خطرا حقيقيا على صحة الفرد. ثانيا، الحجامة طريقة علاجية ترجع لآلاف السنين، رغم شعبيتها كعادة للأسلاف، إلا أنها يمكن أن تؤدي لنتائج خطيرة على صحة المريض، ومثال ذلك معايير النظافة والتعقيم التي تخضع لها أدوات سحب الدم، والتي تعتبر كارثية. لهذا يمكن
أن تنقل أمراضا مزمنة مثل السيدا، التشمع الكبدي سي إلى آخره. أخيرا، الطب التقليدي غير قادر على علاج جل الحالات، ومثال ذلك الأمراض التي تستوجب عمليات جراحية مستعجلة، ومنه فهي غير ضامنة للعلاج الصائب للمريض، ولذلك أخطر ما يمكن أن تؤدي له هو الموت. الخاتمة على الشكل التالي: حرف كبير ونقوم بألينيا. En guise de conclusion, la vérité ne trompe jamais. À mon avis, il faut éviter d'aller chez l'herboriste ou le guérisseur car la situation du patient peut s'aggraver. وهنا صرحنا بموقفنا من الموضوع، وهو أنه يجب الابتعاد عن العشاب والمعالج التقليدي، لأن الوضعية الصحية للمريض ستسوء. وترجمة الخاتمة للعربية هي كالتالي: خاتمة: ختاما، الحقيقة لا تخطئ أبدا. من وجهة نظري يجب الابتعاد عن زيارة العشاب أو المعالج التقليدي الفقيه، لأن وضعية المريض يمكن أن تستفحل. وأخيرا، لا تنسونا من تعليقاتكم المهمة.